سلام حبيباتي، واش راكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. رجعت لكم بفيديو جديدة وحابة نحكي معكم. Alors انا الهدف تاعي من اليوتيوب مش انه نتشهر ولا نحب يكونوا عندي les abonnés ولا على جال les commentaires ولا. Alors انا الهدف تاعي هو انه انا شخص انطوائي، يعني شخصيتي انطوائية، مانيش اجتماعية، دايما وحدي. En plus مؤخرا صرا معايا ظرف صعيب اللي هو وفاة الوالد الغالي. حنقول لكم ربي يحفظه، ربي يحفظه في قلبي دايما اكيد ان شاء الله، من بعد ربي سبحانه ربي يرحمه ان شاء الله ويوسع عليه ويغفر ليه ويغفر لجميع الأمة، أمة محمد إن شاء الله عليه أفضل الصلوات. Alors البنات، الهدف تاعي هو انه حابة نشغل روحي، في نفس الوقت حابة نكسب صحابات، حابة نعرف ناس، حابة نخرج من هاد القوقعة اللي راني عايشة فيها، حابة نولي اجتماعية، حابة نتعرف على بنات يكتبوا لي ونرد لهم، en plus نتبادلوا التجارب مع بعض. وهاد la vidéo عبارة على تجربة جيت نشاركها معاكم. Alors اللي هي هاد الكريمة، اول نصيحة حبيت نقولكم بلي ما تسمعوش هكا بحاجة، مثلا هذه من نيويورك ولا هذه من ايطاليا ولا من كندا ولا تسمعوها من فرنسا معناتها هذه الحاجة راهي مليحة. حبيت نقولكم بلي لا لا، كيما هاد الكريمة على اساس انها من ايطاليا، صدقوني ما عندها حتى معنى، وانا ما لقيت عندها حتى نتيجة، يعني هكاكا برك تاع تجاعيد، على اساس انه تخلصك من الخطوط المحيطة حول العين. انا استعملتها صافي شهرين ونص، عندي شهرين ونص من اللي بديت نستعمل فيها، والصراحة عملتها لوجهي كامل يعني، وكنت نركز على محيط العين وعجبها لأنه جبهتي فيها شوية خطوط، ومحيط العين تاني اكو عن بالكم في الزاوية الخارجية الواحد كي يضحك تعمل له خطوط وهكا. Alors سييتها شهرين ونص وهاي déjà راها قريب تخلص لي دركا، والصراحة ما لقيت فيها حتى نتيجة. والسر السر في انه نتخلصوا من الخطوط ولا نحبوا البشرة تاعنا تكون مشدودة ولا نحبوا résultat مليحة، لازم علينا نعملو مساج بغض النظر على المنتوج اللي رانا نستعملوه البنات. يعني جيبوا ولو جيبوا منتوج simple mais كي يكون مساج يومي وبطريقة صحيحة بإذن الله حتلقاو résultat. هذه هي البنات. Sinon البنات، كيما قلت لكم انا personnellement، يعني شخصيا اليوتيوب ما نشجعش انه وحده تفتح فيه قناة وتحب تكون انها تحب تنجح فيه هكا بالخف، ولا تحب مثلا تربح منه دراهم ولا. صراحة ما ننصحش لانه مشروع جد فاشل. اليوتيوب هو اثقل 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 وسيلة قادر يلجأ لها الشخص ويستعملها كمشروع. آخر حاجة يحطها العبد في la liste تاعو، يعني في القائمة تاعو، آخر حاجة هي اليوتيوب للربح. وهنا كنت شاركتكم في اللبسة تاع ولد اختي ربي يحفظه. كما تعرفوا cinquième année، حنقول لكم sixième، alors درك عادو cinquième année. السمانة اللي فاتت تخرجوا، وولد اختي منهم تخرج هو تاني وجاب شهادة الحمد لله. العقوبة لل BEM ان شاء الله، والعقوبة لجميع التلاميذ إن شاء الله، وإن شاء الله ربي يحقق لهم ما يتمنوا ويكون مستقبلهم إن شاء الله مشرق، وكل واحد يخرج الشي اللي راه يحلم به دايما. ونخليكم في أمان الله وحفظه. إلى اللقاء.